دايروا لنا la salle، دايروا لنا la salle. ماشي طريقة هذه، راه ماشي طريقة. يلا تسالي، هضر وعاد ندخلو حنايا. لا تتسالي، باقي ما ساليتش اسيدي، باقي ما ساليتش. سالي انت باش نهضر انا، ما تقاطعنيش، ما تقاطعنيش. من خلال داكشي اللي طالعنا عليه حنا كاعضاء، تسريبات ديال داك التقرير، راه في جدول الاعمال. واسكت. راه والله حتى غنهضر، راه شوف غنهضر غنهضر. انت راك رئيس، ما انت اللي كتسير الجلسة. تتسالي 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 تتسالي. هذه راه في جدول الاعمال، شهدوها الساكنه. راه مشى وبنى محجز بلدي، ها هو منصوص عليه في هذه الورقه. جاي كيقول لنا نسويو ليه الوضعية اليوم. بناها سيدي في منطقة ممنوع فيها البناء ومهدده بالانهيار او بالفيضان وبالانهيار بالتبعيه، وجايين اليوم كنحطوا نقطة نسويو الوضعيه. اييه، وهذاك التقرير ديال المجلس الجهوي حسابات عرضوا علينا نعرفوا كيفاش غنسويو هذه الوضعيه. هذا راه خاصو يريق. هذا راه السلطة دارت لك محضر، دارت لك محضر انت ديال المخالفة كرئيس، راه دارت لك محضر ديال المخالفه. ايوا راه كاين، دارت لك محضر ديال المخالفه. السلطة موجود، كاين، راه عند السلطه. دارت لك محضر ديال المخالفه، بنيتي محجز بلا اذن ديال صاحب الارض وبلا سلوك المساطر القانونيه. وهذا الشيء راه شار ليه المجلس الجهوي للحسابات والساكنه ديال المدينه. راه موطني نيوز مشكور، راه نشر التقرير ونشر شنو كاين. ما تجيش اليوم تحملنا المسؤولية السيد الرئيس وتقول لنا المحجز البلدي الجديد خصنا نسويو ليه الوضعيه، راه مبني في خرق سافر للقانون. السيد الباشا، وكنهضر تحت الوصايه ديالو، راه السلطة في المناطق الممنوع فيها البناء راه لا حطيتها ياجوره، كيجي لي الباشا والقيد ياجوره. هذاك ما جاوش ليه. ياجوره. ما جاوش ليه. ايوا ما جاوش ليه. شوف انت، شوف انت علاش ما جاوش ليه، انت علاش ما جاوش ليه. شوف انت، باقي ما ساليتش السيد الرئيس، باقي ما ساليتش، باقي ما ساليتش، باقي ما ساليتش، الله يخليك. اليوم السيد الرئيس نتوما جايبين لنا واحد المقترح اللي غادي يتقل الكاهل ديال الجماعة اللي déjà ما عندهاش الفلوس، وجايين كتقول لنا الكرا. كاين وسائل اخرى من ضمنها الكراء المفضي للتملك. علاش انا الاملاك المخزنيه نتقل الكاهل ديال هاد الساكنة مساكن اللي ما عندهاش ونبقى نخلص انا مدى الابد؟ راه هاد الناس كلها كتخلص ضرائب ديال النظافه. علاش غادي نكري انا واحد الحاجة اللي كنتصرف فيها وانا في موقع قوة تحت يدي؟ تجي الاملاك المخزنيه وتجلس معنا الارض، ماشي تصيفط لك تقول لك تصادقوا لنا على الكراء وعاد نشوفوا. هذه هي الارتجاليه اللي كنهضر عليها السيد الرئيس كل مره. العفو. شكرا السيد الرئيس.